معايا تكوني محاميه كتعرفي تكشفي الحقيقه من الكذوب. عمرك ما خسرتي قضيه، غادي يجي واحد النهار غادي تزوجي واحد الراجل اللي كيبان هادئ ومثالي يساندك في كل شيء، ولكن واحد النهار غادي يجي والقضيه اللي غادي تكون في يدك واللي غادي تكوني كتخدمي عليها تبدا تشابه بزاف مع الماضي ديال الزوج ديالك. مع مرور الوقت غادي تكتشفي الحقيقه المره. هاي معكم ميهي، والقصه ديال اليوم غادي نهضر لكم على واحد المحاميه غادي تكتشف واحد الاسرار اللي ماشي عاديين على الزوج ديالها. البطله ديال القصه ديالنا اليوم اسمها نور، والعمر ديالها فوق 30، وهي شابه ناجحه بزاف في القانون الجنائي. البدايه ديالها في المجال كانت دائما منطقيه بزاف، وكانت ايضا كتعرف كيفاش تفصل بين حياتها الشخصيه والحياه ديالها في وسط ديال العمل. الناس في المحكمه كانوا كيوقروها وعاطينها الاحترام، وهي ايضا كانت كتعطيهم نفس الحاجه. يعني بالعموم كانت هي واحد الانسانه اللي محترمه بزاف وشاده ثقاره، وفي نفس الوقت ذكيه بزاف وكتعرف تحلل الامور، وكان عندها ثقه كبيره في الحدث ديالها، بحيث انه هو اللي كان كيخليها انها تربح ديك القضايا اللي صعيبه. ومن الجانب الشخصي هي ايضا كانت متزوجه واحد الراجل اللي مؤدب بزاف. العلاقه ديالهم كانت مستقره، والناس ديما كانوا كيشوفوه واحد الكوبل اللي مثالي. هو كان كيعرف الطبيعه ديالها وكان كيعرف يوازن بين الهدوء والقوه ديال الشخصيه ديالها. لكن بالنسبه لنور كان كيبان بان الزوج ديالها فيه شويه ديال الغموض. هاد الغموض هذا هي ما فكرتش فيه بزاف في البدايه، ولكن مع الوقت غادي يتحول لواحد التساؤل اللي كبير بزاف، حتى غادي يجي واحد النهار ونور غادي يتم تكليفها بواحد القضيه ديال القتل. هاد القضية هذه كانت غلقت قبل سنوات، ولكن رجعوا فتحوها مرة أخرى مع تواجد أدلة جديدة. ومن بعد ما طلبوا إعادة تحقيق، بطبيعة الحال نور رجعت كتفتش في الملفات القديمة وبدات كتحاول أنها تفك اللغز ديال هاد القضية. خلال هاد المراجعات هادو غادي تصدم واحد الصدمة اللي كبيرة، ملي غادي تبدا تفتش في هاد التقارير القديمة وغادي تشوف الأدلة وكل شيء، تلاحظ بعض التشابهات الغريبة بين القاتل وبين الزوج ديالها، حيث ان ناحيتهم القديمه شويه متشابهه. كانوا واحد التشابهات اللي بساطين، ولكن هي لحظاتهم هي ان المكان الجريمه كان قريبه من المكان اللي كان الزوج ديالها عايش فيه في الطفوله ديالو، وايضا الصوت ديالو كان مطابق للصوت ديال القاتل. هاد التفاصيل الصغيره رغم البساطه ديالها وانما زرعت شك في قلب نور، كتسائل اذا فعلا الزوج ديالها هو هاد القاتل. ولكن مع ذلك كان ديما كتقول راسها باللي هي فقط غير كتخيل وباللي ما كاين من هاد الشيء هذا والو. ولكن مع الوقت ما قدراش تحبس راسها وقررت انها تبدا تتعقب سرا وتشوف اشنو امورها. بدات كتلاحظ الاماكن اللي كيمشي ليها والاشخاص اللي كيتلاقى معاهم. الاغراض ديالو ولات هي اكبر اهتمامات ديالها، ولات كتفقد التليفون ديالو، كتشوف التصور ديالو ملي كان صغير. رجعت ايضا للدار ديالو اللي كان عايش فيها، بدات كتقلب فيها وكتحاول انها تلقى اي دليل يربطها بين القاتل والزوج ديالها. وطبعا الحال مع هذا الشيء كامل هي فقط كانت كتحاول انها تزول الشكوك على الزوج ديالها، تصدق بان القاتل هو شخص اخر بعيد على الزوج ديالها. الزوج بطبيعه الحال بدا كيلاحظ التغير اللي جالس كيوقع، وبدا كيلعب دور الزوج القلق، حاول انه مهتم وباللي عادي انها كتسول هاد الاسئله هادو كاملين، وكيعطيها مثلا التليفون ديالو، كيديها للدار ديالو القديمه اللي كاين عايش فيها، وكل شيء كان عادي. نور بدات كتعيش واحد الصراع اللي ماشي عادي، بحيث ان القلب ديالها كان باقي فيه بزاف ديال الحب تجاه الزوج ديالها، بين العقل ديالها اللي كيامرها انها تقوم بالمهمه ديالها كقانونيه. ومن بعد تحريات بزاف بدات كتقول ان هادشي كامل غير هي كتخيلوا باللي الزوج ديالها ما عنده علاقه بهذا القاتل. وايضا الزوج ديالها كان كيلعب واحد الدور اللي كبير، بحيث انه كان كيقول لها باللي هي غير كتخيل الحاجات، وفقط التعب والضغط ديال الخدمه كان كيخليها توهم هاد الحاجات هادو. ومن بعد ايام ديال المراقبه والتحقيق السري تلقى واحد الدليل اللي غادي يحسم هاد القضيه هادي، وسلاح الجريمه اللي غادي تلقاه في الحديقه ديال الدار اللي كان عايش فيها الزوج ديالها. هاد الدليل هذا خلاها واقفه قدام الحقيقه، الزوج ديالها هو فعلا القاتل. الغلط الكبير اللي غادي دير انه مباشره من بعد ما لقات سلاح ديال الجريمه غادي توجه للدار ديالها عند الزوج ديالها، تواجهوا بحقيقه هاد
الموضوع هذا، حيت العقل ديالها ما كانش قادر ابدا يتقبل الحقيقه بان الزوج ديالها قاتل، وكانت باغا تواجهه بالحقيقه ديال الموضوع وينكر. وصلت للدار فعلا وواجهته بالدليل، والوجه ديالو والملامح ديالو تغيرات. هو كان هادئ بزاف، ولكن هاد المرة هادي قدرت تشوف معالم الخوف والقلق على الوجه ديالو. كانت باغا منه النكران، ولكن هو غادي يعترف جزئيا ان الحادث فعلا وقع، انه قتل هاد الشخص هذا، ولكن الحادث كان عبارة عن دفاع عن النفس. ولكن غادي يبدا يترجى فيها انها تنسى كل شيء اللي وقع، وبانه غادي يدي هاد سلاح الجريمة وغادي يخبيه في شي بلاصة اخرى، وبانه غادي يعطيها اي حاجة بغاتها غير باش تسد هاد القضية هذه. ولكن بصفتها محامية ما كانتش قادرة انها تحقق الرغبات ديالو بانها تشد هاد القضية هذه. ومني غادي يشوف التردد في الوجه ديالها غادي يحاول يقتلها بنفس سلاح الجريمة اللي قتل بها الشخص اللي فات. ولكن هي اصلا قبل ما تجي وتعترف ليه بانها لقات دليل، هي كانت فعلا عيطات للبوليس وقاتلهم بانها لقات دليل الجريمة، وقتلهم باش يجيو عندها للدار. وهي عملت هاد الشي كامل فقط باش هو يعترف ليها بانه هو المتسبب في ديك الجريمه ديال القتل. هذه هي القصه ديال اليوم، كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. متنساوش انكم تحطوا لايك وايضا تشتركوا في القناه. نشوفكم في الفيديو القادم. بسلامه.